متعلق بوطنه بيكون متعلق بكل وطنه، مع أنا متعلق بكل شعبه. ساعة بتكون أنا حاضر. يلا نمشي؟ okay يلا يلا. بترون مدينة قديمة، قديمة قبل المدينة الفينيقية، كانت مثل اختها لصور هون، اسمه كأنه مدينة صور وجزيرة صور اللي عملت البترون. أكيد هيدا يعني وقت بالمدرسة كنا نوقف هون على أساس كل شيء، الخياط، كل ال personnel، يعني الحياة، ما بصيرش personnel إنه حكي حكاية صغيرة بس، يعني كل حياتنا نمرق من هون. الخياط يبقى نعمل ثيابنا مشان عيد الميلاد، الثياب الجديدة العيد الميلاد نخيط هون. هون بالنسبة للمدرسة كل ما يكون عندنا 10 دقائق تنجي ناكل شوكولا ولا ناخذ عصير. نبقى نكون على طول ألعابنا هون. تغيرت شوي، صار في بيت الخوارنة هون، بعد شوي بعد المينا مثل ما كانت. هون كنا نشوف البحر دغري كان يوصل تحت. حوالي بحوالي السبعينات صار في فيضان كثير. نتذكر كنا نقعد هون كان الموجات تاخذنا. هلا عملوا لي محل احسن وعاملين كانه طاولة للكتابة. هون بعتقد اول شعر كنت اكتبه كاتبه هون. هون البترون، هون البحر، هون السور الفينيقي. هيدي يمكن أحلى منطقة وأكثر منطقة، أكثر محل كنت أقعد فيه. لو كانت الكنيسة للبيع بحب اشتريها في اليوم، في لأنه يمكن المنطقة الوحيدة بالبترون كنت لاقي نفسي على طول فيها هون. والكنيسة صغيرة، وقت بنروح بنصلي بكنيسة صغيرة كأنه عم نتلاقى دغري مع علاقتنا تكون أقرب لله، أقرب ليسوع. Tu seras né de moi, je serai né de toi et quelque chose va changer. L'amour avant que c'était plus proche des écrits de Khalil Gibran. مرة قلت أنا بتذكر كثير بأحلامي، بتذكر كثير فيكي وأنت بتيجي على طول مع أحلامي، بتذكر كثير بأحلامي. حلو حلو كثير. حلو.